لقيت حبي شاريه الثومه. قلت لها بشحال؟ قلت لها انا 5 دولار. قلت لي لا. بحال ما قريبش. شحال؟ 5؟ لا، 6. 6 دولار. 6 دولار ولكن 60 درهم. ولكن شوفوا، بلدي ماشي رومي. بلدي حمر بلدي، راه بحال الثمن ديال المغرب. بحال ثمن المغرب، الحمد لله. حتى حنا فاش كتمشي للسوق شحال كتجيبي؟ جوج ريوس. اه، وكيلا جوج ريوس، وكيلا 10 درهم ولا 10. 15. نعم. 15 درهم، شي 10، ثلاثة، جوج. يعني حتى الثومه هنا رخيصه. ولكن دابا عندنا بزاف. 60 درهم، الحمد لله. يعني الثومه في ميريكان رخيصه. على حسب. هذه من شي بلاصة سميتو grocery outlet bargain market، شي بلاصة فين كاين الماكلة النقص شويه، حيت لا واحد market سوق هما عنده بزاف وهما غادي يبيعوا لا بلاصة grocery market باش يبيعوا تما رخيص. شكرا على المعلومه. لا، شكرا على وجهي.